نحب اجابه، نحب اجابه، جاوبني. يا اسكت. ما تدخليش في التاريخ، نحتاج درك. يا دقة اسكت. درك. يا الوقت دقة الحالي. اسكت، طرحت سؤالك، اطرحوا السؤال ما مرة واحدة. تمدليش امر s'il te plaît، يعني نسمع فيك واني معاك. شوف، باش نحترمك لازم تحترمني، ومن الاحترام اللي تحترمني. انت درت سؤال، انا راح نجاوبك، قلت لي ما كملتش السؤال، زدت عاودته لي trois fois de suite. ما قلتلكش عاود لي باش السؤال، تفهمني. قلته من المرة الاولى. parce que سؤال تعربت لي من السؤال. شوف، قبل ما تعربت من تهضر الإجابة. نفهمك، انا راني فاهمك وما حابس نروح حتى السؤال اللي جاي لي انت راك راني عارفه، مش السؤال اللي طرحته. كي طرح لي سؤال مرة واحدة نجاوبك. الان راح نجاوبك. العائلة العلوية واش دارت لي؟ العائلة العلوية هي اللي جابت رئيس وزير الحرب الاسرائيلي وهددني من بلادها. العائلة العلوية هي اللي طلقت الإعلام تاعها الرسمي والغير رسمي وفي وسائل التواصل الاجتماعي يسب بلادي ويسب التاريخ نتاع بلادي. تحب نجبد لك باللي فيديو من القنوات الرسمية تاعهم من 2016 إلا حبيت، قبل ما تبدا هذه المشاكل أصلا وقبل ما تبدا هذه الفتنة أصلا، وبلا ما نزيد نحكي لك على حوايج أخرى، نعطيك سببين فقط. اسمع هذا، اسمع هذا واش عندك؟ اسمع هذا واش عندك؟ c'est tout، c'est tout. هاد شوف شوف شوف، انت وزير لا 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 لا. خلينا وزير الحرب، خليني نجاوبك. انت جاوبتني. وزير الحرب. لازم ما كملتش اجابه. مازال مازال مازال. كمل كمل. مازال كثير، مازال، خليني نجاوبك، مازال كثير. انا ذكرت لك غير هادو، واذا شفت انت انه وزير الحرب الاسرائيلي يجي لا، نحتاج اجابه كامله، انا نحتاج اجابه كاملة باش ندير لك، انا نحتاج اجابه كاملة من عندك باش نجاوبك اجابه لا كاملة حتى انا. تفضل، نحتاج اجابه كاملة بال détail. العائلة العلويه، العائلة العلوية. صاحبي قاعد نحكي معاه، صاحبي قاعد نحكي معاه، صاحبي لا لا لا، صاحبي قاعد نحكي معاه، لا صاحبي، صاحبي ما تكوب، صاحبي، صاحبي ما تدقيقاش، ما تدقيقاش، قاعد نحكي مع دوبامين. لا لا، انا قاعد نحكي معاه. انا نزيد. دقيقة اسماعيل، دقيقة اسماعيل، دقيقة اسماعيل. دقه دقه، او juste ال live يعطيك صاحب ال live كلمه، تكلم وغلق المايك تاعك وخلي الاخرين يتكلموا، مالكش وحدك هنايا. هو بصح دوبامين، انا بغيت نزيد لك. تفضل اسماعيل، تفضل. العائلة العلوية دمجت مادة في الدستور اراضي الحق. العائلة العلوية اللي تعدات على الاراضي نتاعك الجزائرية منذ قرون. العائلة العلوية هي التي دمجت الجزائر في ملف الصحراء الغربية اللي احنا خاطينها. لا، هو شوف، راه يقول لك على الوقت الحالي. شوف شوف، هو راه يقول لك على الوقت الحالي. الوقت الحالي جاوبته بأن وزير الدفاع الإسرائيلي جاء هدد بلادي من أرضه، أنه تلق علي الإعلام تاعو يشوه لي في بلادي ويضرب لي في التاريخ ومقومات الدولة الجزائرية. نزيد تفكرت حاجة أخرى، أنه السفير تاع بلاده في الجزائر صرح وقال أنه راه في بلد عدو. وقل لي واش دارت لك العائلة العلوية؟ إذا حبني دوك نزيد نجاوبك من جهة الشعب، نجاوبك من جهة الشعب. وقبل ما هذا نرحبوا بخونا تاكيشي اللي التحق بنا. السلام عليكم خويا تاكيشي، مرحبا. السلام عليكم خويا دوبامين، تحياتي لك خويا العزيز، تحياتي لكم جماعة كامل. صباح الخير خويا تاكيشي، merci beaucoup خويا عزيز. خاوتي، واش راني نسمع في نقاش جزائري جزائري، ونسمع في جزائري وكأنه يدافع على الملك محمد السادس بطريقة غير مباشرة. شوف، هو تاكيشي هو هذا دقة، هو يقول أنه جزائري، أنا ما نعرفوش صراحة، ولكن راه يدافع على هذا الطرح اللي راك تقول فيه. راه يقول أنه جزائري. يقول شاوي. الله يبارك. الله يبارك فيك خويا، وانت منين؟ أنا من ولاية خنشلة، بلدية باغاي بالتحديد. خنشلة بلدية باغاي، على بالك بلي الخناشلة يهود ولا ما على بالكش؟ أي روح نزل انت مش بارك الله فيك، بارك الله فيك. انت مش صح، قلت لك انا حبيت نسمع له دوبامين. صعب هنا بيت روحك باللي راك طحان، اكبر طحان، على بالك بلي انت كبول. طلعت في الاول، طلعت في الاول، طلعت نحتاج. لا لا، واش قال لك دوبامين؟ سمعتوا واش قال لك؟ قال لك انا جيت نتناقش فكرة. دوك هنا بينت روحك باللي كبول و makiste. هذا هو الكلام تاع les makistes. ما هو الجزائري يمكن خلاص، يمكن ما هو الجزائري اصلا.